شنو هاي؟ ما لا لا لا، اول حاجة ده box ورقي، بدل ما تاخدوه انتم كلكم، انتم شايفين انه في ورق، بصوا في ايه؟ ورق. ورق. نرجع الورقه، نعمل حاجة بسيطه. شو حتسوي لنا؟ نقول يمك واي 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 تيزاو، قول والله. بعدين تعملوا ايه؟ رجع ال box طبيعي جدا. قول، انفخ عليه، انفخ عليه. شنو هاي؟ ما كيس، لا لا لا، كذاب، لا لا لا. هاي شنو هاي؟ هاي شلون سويته؟ انت شلون سويت هذا؟ اقول لكم ازاي. هسه هو إزاي؟ كان هنا. لا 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 لا، طبيعي. هذا طبيعي. طبيعي. السحر بقى اسهل مما يكون لطفلك، لكبير العمر، للصغير، للطفل، كل حاجة. بس الأول طفل من box واحد. كل ده بسبب box الساحر العراقي العالمي بشير الساحر او بشير عامر. كل ال box ده فيه 20 لعبه متكونه للاطفال، للكبار، لكل الناس، عشان تتعلم السحر سواء كنت كبير او صغير، دي مش مهم. فيها باركود ممكن تقراها تطلع لك كل القصص تعلمك السحر ازاي، واكتر من 20 لعبه ممكن تطلبهم من الرقم اللي موجود في الشاشة او الحساب. كل الهلا بيك.